السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا شيخ محشي راح نسوي. هنا أنا عندي بس باذنجان وعندي شجر. هنا هذا راح اقشرهن واحفرهن. شوفوا هسه راح احفر انا وياكم. وباللحم الحشوة مال الكبة مال هذا رأسه هي نسوي بيها الشغل، يعني مو ما مستوي، لا نستو اللحم والهذا نستوهن ونخليهن. هنا هذا الشجر قشرته وحفرته. هنا هالبيتنجان هماتين اقشره واحفره. هنا قلت صغيرة خل اكملها، مو مال اسويها نصفين. هنا ورا ما كملتهن طاوة حامية فقليهن، اللي حفرتهن الشجر والبيتنجان راح اقليهن. طبعا عندي التمن خليتها على النار، نقعت لي تمن وتمن تقريبا كوبين مال تمن بسمتي، ونقعتهن خليتهن على صفحة. هسه راح اخلي المي مالتهن على النار لان بزل تسوي. هنا هذا راح نكمل التقلاة، كمل التقلاة خليهن على صفحة. وهنا أنا هذا حطيت التمن، خليت له ملح وخليت هيل وراح اقبقه واعوفه. التمن طبعا أنا غاسلته ونقعته قبل ربع ساعة، أكثر من ربع ساعة تقريبا. هنا أنا هذا شوفوا شلون قليته، راح أعزله على صفحة. وهذا الحشو عندي مال اللي سويته بالبيتنجان ملفوف، زاد عندي حشو هواية فضميته. اليوم طلعته اشتغلت بيه شيخ محشي، لحم بصل وكرفس بس، بهارات مال كبة وملح خليت. هنا أنا عندي دبس الرمان خليت للصلصة، ومعجون وماجي مال لحم وليمون ومي. هنا تقريبا نص ليمونة، اي خليت أنا نص ليمونة، هذا نص 3/4 الكوب مال مي. هنا راح أخلي بالبايركس جوا، وبعدين أخلي أحشي البيتنجان والشجر. هاي شوفوها خليهن هيجي. اكو يسوونه بالجدر وبصلصة هواية على الطباخ. انا هسه دخلتها بالفرن، سويتها بالفرن، اطيب يصير عندي، يحبونه هيجي. هاي كملتها تقريبا. هنا راح اخلي الصلصة الباقية فوقها، شوفوا الصلصة الباقية فوقها كملتها، وراح ادخله للفرن. هنا هذا التمن دي كملته، نزلته وكملته، وهذا طلعته من الفرن. هاي الكاميرا صار بيها بخار مال التمن من دا اسوي. فهنا هذا الكمل عندي طعمه والريحة كلش طيبة. هنا شوفوا هذا شوفوا شلونها. سهمكم العافية ويا رب تعجبكم.